السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن حمى الوادي المتصدع. حمى الوادي المتصدع ده هو عبارة عن مرض فيروسي حيواني بيصيب في الأصل الحيوان، ولكنه في بعض الأحيان بينتقل إلى البشر. والمرض ده أساسا ظهر أول ما ظهر في أفريقيا، في كينيا، في منطقة تنزانيا، في الصومال. المناطق دهيت ظهر فيها المرض وأدى إلى نفوق العديد من الماشية والأغنام، وبرضك أدى إلى أوبئة في المنطقة دهيت، وانتشر ما بين البشر. وبعد كده ظهر سنة 1977 1978 في المنطقة، يعني خد مصر وخد برضك مناطق في كينيا وخد شمال أفريقيا، وأدى إلى حدوث وفيات وأدى إلى عمى. ومن أهم مضاعفاته الحمى النسفية. المرض ده برضك ظهر في السعودية سنة 2000 وخد منطقة جيزان وخد منطقة اليمن، وظهر بعد كده هو سنة 2007 2008 في منطقة مدغشقر ومنطقة جزر القمر. وبالتالي المرض ده أساسا ممكن يجي لنا في أي وقت، وبالتالي احنا بنتوقع حدوث أوبئة من حمى الوادي المتصدع بعد هطول أمطار وتزايد أعداد البعوض. يعني في علاقة ما بين هطول الأمطار وتزايد أعداد البعوض وبين انتشار هذا المرض. المرض ده زي ما اتفقنا هو بيصيب الحيوانات وبيؤدي إلى نفوق الكثير من الحيوانات، وأيضا إجهاض الكثير من الماشية والأغنام. وبالتالي لازم يحصل تنسيق ما بين إدارة الطب البيطري وما بين إدارة الطب العلاجي على أساس نتوقع حدوث الوباء ونبقى عاملين احتياطياتنا. طيب، المرض ده أساسا زي ما اتفقنا هو بيصيب الإنسان بحمى، ارتفاع في درجة الحرارة، أعراض زي الأنفلونزا، تكسير في الجسم، يعني حالة إعياء شديدة عند الشخص، دوار، نقص في الوزن، قلة في الشهية. لكن في بعض الأحيان من 1 ل3% بتحصل مضاعفات. المضاعفات دي ممكن تيجي في شكل حمى شوكية. المريض ده يبتدي يعني يخرف، يبتدي يحصل له هلوسة، يبتدي يحصل له غياب عن الوعي، أو ممكن يحصل له التهابات في العين خصوصا في الشبكية، ونسبة كبيرة من اللي بيحصل له كده بيحصل له عمى. وفي بعض الحالات بيحصل لها التهاب في الكبد، وبيؤدي هذا إلى سيولة في الدم، والمريض ده بينزف من الأنف ومن الفم وفي البول وفي البراز، والمريض ده بيحصل له بقع حمراء في الجلد نتيجة نزيف تحت الجلد، اسمها حمى نسفية. وفي الغالب هم دول اللي بيحصل لهم وفيات. عادة الوفيات ما بيزيدش عن 1 ل2% في هذا المرض. طيب، بالنسبة للمسببات بتاعته، المرض ده أساسا زي ما اتفقنا هو التهاب فيروسي بيصيب الحيوانات. الالتهاب الفيروسي اللي بيصيب الحيوانات ده عادة بيجي من لدغ البعوض. يعني البعوض هو اللي بيسبب تكاثر وانتشار المرض ما بين الماشية والأغنام، وبرضك هو اللي بينقل لنا المرض عن طريق لدغ البعوض للبشر، وبالتالي بينتقل المرض لينا. لكن في وسائل تانية لانتقال المرض لينا، وهي ملامسة الحيوانات، سواء كانت اللي هي أساسا المذبوحة أو الميتة، أو يعني بتكون هي مصابة، والشخص الجلد بتاعه بيكون فيه زي جرح أو تشققات، وبالتالي من الملامسة سواء كانت مباشرة أو غير مباشرة بتنقل هذا الفيروس لجسم الإنسان. النقطة التانية كمان ممكن عن طريق شرب اللبن اللي هو غير مبستر أو غير مغلي من هذه الحيوانات المصابة. برضك عن طريق استخدام
يعني السكاكين او آلات الذبح وكده، ممكن الإنسان يتعور أثناء عملية الذبح وكده ويكون من حيوان مصاب، وبالتالي يحصل إصابة للشخص عن طريق التقطيع أو الملامسة للحيوان المصاب. طبعا ممكن يحصل بردك عن طريق النفس، الرذاذ نفسه اللي جاي من الأنسجة بتاعة الحيوان المصابة، ممكن تنقل المرض للشخص، وده ممكن يعاني منه الناس الباحثين اللي هم في المعامل وكده، ممكن يصابوا عن طريق النفس وكده. طيب بالنسبة لل... لل... للأعراض بتاعته، احنا اتفقنا أساسا ان فترة الحضانة بتاعة المرض بسيطة، من يومين لحوالي 6 أيام. والمرض ده اساسا زي ما اتفقنا بيصيب الانسان بصداع وحمى زي اعراض الانفلونزا، ولكن زي ما اتفقنا ان ممكن يحصل مضاعفات ويصاب الانسان باعراض حمى شوكية. المرض ده اساسا بيصيب ايضا الناس اللي هي ملاصقة او بتتعامل مع حيوانات، زي الجزارين، زي المربيين، زي الدكاترة البيطريين، زي الأطباء في المعامل. دول معرضين أكتر لهذا المرض. طيب بالنسبة للوقاية من هذا المرض، الوقاية بالنسبة للإنسان التخلص من البعوض وعدم ملامسة الحيوانات المصابة، وعدم شرب اللبن اللي هو أساسا النيء، لازم يكون يا إما مبستر يا إما مغلي. دي الوقاية بالنسبة للإنسان. بالنسبة للحيوانات، في تطعيمات، سواء تطعيمات حية دي بتتاخد جرعة واحدة ودي بتقعد عدة سنوات، أو تطعيم لفيروس ميت، وبالتالي ده بيتاخد كل سنة على أساس إن هو بيدي حصانة للحيوانات. طبعا نحب نلفت النظر إن البعوض لما بيصاب بينقل الفيروس للبويضات بتاعته، وبالتالي لما بتحصل ظهور اليرقات، ممكن اليرقات دي تبقى مصابة أيضا بالفيروس، وبالتالي لما بتنزل الأمطار بتحصل موجات تانية من انتشار هذا المرض. نحب نلفت النظر برضك ان المرض ده اساسا زي ما اتفقنا كان في افريقيا ووصل لاسيا، فسهل جدا ان هو يوصل لنا في مصر، وهو وصل لنا قبل كده زي ما اتفقنا ان هو سنة 77 و78 وصل مصر، وبالتالي فاحنا لازم نبقى عندنا الوعي وناخد بالنا كويس من ظهور اي اعراض لهذا المرض، وخصوصا الطب البيطري زي ما اتفقنا لازم يبقى واعي. اي نفوق ماشية او غنام بكثرة او اجهاض للحيوانات بكثرة، يبقى لازم يتوقع حدوث الوباء بتاع حمى الوادي المتصدع. طيب المرض ده اساسا زي ما اتفقنا بينتقل من الحيوانات للإنسان، يا إما عن طريق الملامسة يا إما عن طريق البعوض، وبالتالي لازم إن إحنا نتخلص من البعوض، وطبعا نردم البرك والمستنقعات على أساس إن إحنا كلما تخلصنا من البعوض كلما قللنا من فرصة حدوث هذا الوباء. كذلك بالنسبة للملامسة لازم نلبس قفازات، ولازم نلبس ملابس واقية أثناء الذبح أو أثناء توليد مثلا الحيوانات. لازم نبقى واخدين بالنا كويس، واخدين بالنا من الحيوانات المصابة أو الغير مصابة. أنت ما تعرفش إذا كان ده حيوان مصاب أو غير مصاب، وبالتالي لازم تاخد كل احتياطاتك من حيث انك انت عشان ما تعرضش نفسك للعدوى. اشكركم جزيل الشكر، واتمنى ان كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو ده.